السلام عليكم لاله. مرحبا سيدي. اسمك الله؟ امل. امل، مشرف. بغيتي ديري الخير؟ مرحبا، شكون اللي بكره؟ لا، هانت تعطيني غير شي حاجة صغيرة لشي واحد عايش في الزنقه، ما فحالوش. واحد ولا عندك بزاف؟ مرحبا، الخير هو كل شيء. ياك؟ لا لا يخطيك، شو الله يجيب غير اللي يقول كلمة زوينة ما يعطينا مرحبا والو. بكم، مرحبا، avec plaisir. Voilà سيدي. بزاف. لا، بصحتكم وراحتكم. لا لا يخطيك، الله يكثر خيرك. نشوف اش كاين باش هذه c'est pour toi بعدا، كاينه هذه c'est smoothie bowl، تبارك الله عندك، تبان ليا sportif. ياك؟ Hyper protéiné، donc مرحبا، بالصحة والراحه، ça c'est pour. هذا ديالي؟ مرحبا بك. الله كتب لي ندير الخير. دابا هذا ديالي؟ هذا ديالك. عطيتيه ليا؟ هذا ديالك نتايا. يعني الا صدقتو غيجي ليا انا في الخير، ياك؟ مرحبا بك، دير به اللي بغيتي. صافي، هذا هذا ديالك. نصدقو حتى هو باش انا نكتب لي الخير. مرحبا بك. بارك الله فيك ياه. صراحة انا نديرو اللي بغيتو في الجنه. بارك الله فيك.